التاريخ المصري القديم أو ما يعرف بمصر الفرعونية، هذه المرحلة من مهد الحضارات وبداية هذا التاريخ تبدأ عندما بدأ المصري القديم ذاته تسجيل كل شيء ما حوله، بل كل شيء متوقع في العالم الآخر. ثم تم اختراع الكتابة أيضا في سنة 3200 قبل الميلاد، وهذه الكتابة ظلت غامضة حتى تم فك طلاسمها وحروفها على أيدي علماء تخصصوا في دراسة لغات قديمة ومختلفة، واستطاع بعدها شامبليون فك رموز هذه اللغة التي كتبت على حجر. اكتشف هذا الحجر في مدينة اسمها مدينة رشيد. فك طلاسم هذا الحجر المكتوب عليه بالهيروغليف ولغات أخرى تم فك الطلاسم سنة 1822 على يد العالم جان فرانسوا شامبليون. يبقى باختصار بقى المصري القديم كتب تاريخه بنفسه، لذلك يعد أصدق مصادر وصلت إلينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتحدث مع حضراتكم أيها السادة والسيدات الأعزاء عن أهم مصادر التاريخ المصري اللي بيبدأ بتأسيس الأسرة الأولى وبينتهي ب30 قبل الميلاد عندما غزا الإغريق مصر، ثم من بعدهم الرومان. سجل المصري القديم كل تواريخهم، لم يرتبوا فقط الملوك بحسب، بل ذكروا مدة حكمهم بالسنة والشهر واليوم. ولنذكر الآن أهم المصادر المصرية عن أسماء الملوك وترتيبهم. تعالوا نجيب المصدر الأول في التاريخ المصري القديم. أولا حجر باليرمو. في أواخر أيام الأسرة الخمسة المصرية أو ربما في أوائل الأسرة السادسة كان في معبد من معابد العاصمة في منف حجر لا يقل طوله عن 2 متر ويزيد ارتفاعه عن 70 سنتيمتر. نقش وجهه بنقوش في سطور كتبت فيها أسماء جميع من حكموا مصر منذ أيام ما قبل الأسرة الأولى، مع مدة حكم كل منهم مقسما إلى سنوات وأهم ما حدث فيها في كل سنة. ولأمر ما تحطم هذا الحجر إلى قطع صغيرة عثر حتى الآن على 6 منها أكبرها وأهمها موجودة في صقلية منذ 1859، ونقلت إلى متحف مدينة باليرمو، عشان كده بيسمى حجر باليرمو، في عام 1877. ويوجد بالمتحف المصري 4 قطع، والقطعة السادسة بمتحف الجامعة في لندن لنفس حجر الديوريت. الحجر الديوريت اللي هو أصلب أنواع الأحجار. مهما يكن فإن الأثر كان يحوي أسماء الملوك مبتدئا في الصف الأول بجدول أسماء الملوك الذين كانوا يحكمون كلا من شطري مصر، أي الدلتا والصعيد كما ذكرنا آنفا، وتحت كل منهم رأس ملك جالس وعلى رأسه تاج أحد البلدين. وربما كان في هذا الصف 140 منهم أو أكثر من ذلك. وآخر اسم محفوظ على تلك القطع هو اسم الملك نفر إركارع. نفر إركارع. ونرى على أحد القطع التي في متحف القاهرة أن بعضهم يضع التاج المزدوج فوق رأسه. دي كانت المصدر الأول. تعال نشوف المصدر الثاني، بردية تورين. بردية تورين عثر عليها الرحالة الإيطالي دروفيت في منف في أوائل القرن ال19، ووضعت في متحف تورين اللي هو في إيطاليا، وقام الدكتور أبشر بترميمها ونشرها الأثري فارينا بعد الترميم عام 1938. وجه الأثريان جاردنر وشيرني بمراجعة الأصل وإصلاح بعض قراءات فارينا ونشر نتيجة إبحاثهم في نشرة خاصة وزعاها على بعض المتاحف والعلماء. وكانت تحتوي هذه البردية على أكثر من 300 اسم من أسماء الملوك، وتحت اسم كل منهم عدد سنوات حكمه. وتبدأ هذه البردية بالآلهة الذين حكموا مصر، وتستمر حتى نهاية عصر الفترة الثانية بما في ذلك ملوك الهكسوس، وتنتهي أسماء قبيل الأسرة ال18. وهذه البردية دون شك هي من خير المصادر وأدقها، ويعتمد عليها المؤرخون كثيرا في ترتيب أسماء الملوك وعدد سنوات حكمهم. المصدر الثالث يا سادة هو بنتكلم على تاريخ مانيثون. مانيثون ذات نفسه ورد اسمه في أحد البرديات، وهو كاهنا مصريا في معبد من معابد سمنوت في مديرية الغربية، واشتهر بعلمه ومعرفته لتاريخ مصر ولغتها. وأراد بطلميوس الثاني حوالي 280 قبل الميلاد أن يستفيد من علمه، وذلك بتكليفه بكتابة تاريخ مصر اللي استقى مصادره مما كان في المعابد ومكاتب الحكومة ومن وثائق. ومما يبعث على الحزن أن تاريخ مانيثون الأصلي فقد
في حريق مكتبة الإسكندرية، ولم يعثر حتى الآن على أي نسخة كاملة أو ناقصة منه، وكل ما وصل إلى أيدينا ليس إلا مقتطفات من ذلك التاريخ نقلها المؤرخ اليهودي يوسيفوس فيروز. وقد وصل إلينا أيضا من تاريخ مانيتون جداول بأسماء الأسرات والملوك وعدد سنين حكمهم في مؤلفات بعض الكتاب المسيحيين، وخاصة يوليوس الأفريقي 217 ميلادي. فإن ما وصل إلينا من تاريخ مانيتون مصدر من أهم المصادر لتاريخ مصر، ولا يمكن الاستغناء عنه. تعال نشوف بقى المصدر الرابع، لوحة الكرنك. لوحة الكرنك أقامها تحتمس الثالث في إحدى الحجرات الصغيرة إلى جانب بهو الأعياد في معبد الكرنك، وتوجد الآن في متحف اللوفر، وهي تحتوي على مجموعة مختارة من أسماء الملوك عددهم 61 ملكا. وقد تحطم أول اسم في اللوحة، ولكن الاسم الذي يليه هو اسم الملك سنفرو مؤسس الأسرة الرابعة، ثم يليه بعض ملوك هذه الأسرة، الأسرات الخامسة والسادسة، ثم أسقط كاتبها الأصلي ملوك الأسرة اللي بعد كده، وحتى ملوك الأسرة 11 ثم 12 وال13 وال14 ثم ال17. ده نص مهم. تعال نشوف بقى المصدر الخامس، لوحة أبيدوس. لوحة أبيدوس على أحد جدران معبد الملك سيتي الأول في أبيدوس، لوحة كبيرة جدا حوالي 1300 قبل الميلاد. بنرى هذه اللوحة قد وقف أمامها الملك رمسيس الثاني كما ترون الآن، وهو بيقدم القرابين للملوك المذكورة أسماؤهم عليها، وعددهم 76 ملك. وبتبدأ الأسماء بملوك الأسرة الأولى فتذكر 8 ويتلوها 7 من الملوك ال8 المعروفين لنا من الأسرة الثانية، فذا ما وصلنا إلى الأسرة الثالثة نراه يذكر 5 من ملوكها، ثم يذكر بعد ذلك 6 من الملوك المعروفين في الأسرة الرابعة، ثم بيذكر 8 من الملوك ال9 المعروفين في الأسرة الخامسة، وبيليهم ملوك الأسرة السادسة، ثم 15 ملكا من ملوك الأسرتين السابعة والثامنة، ولم يذكر إلا ملكين من الملوك الأسرة 11 فقط. ولكنه رمسيس الثاني ذكر جميع ملوك الأسرة 12 ما عدا الملكة سوبك نيفيرو لآخر حكام هذه الأسرة، ولم تذكر لوحة أبيدوس أي ملك من ملوك عصر الفترة الثانية بما في ذلك ملوك الهكسوس، ويبدأ بعد ذلك بملوك الأسرة 18 فيسميهم جميعا إلى أن يصل إلى الملك أمنحتب الثالث، فيتبعه بحور محب آخر ملوك الأسرة، وأسقط أخناتون، سمنخ كارع، توت عنخ آمون وآي، وكذلك فعل بالملكة حتشبسوت أسقطها أيضا. نشوف مصدر تاريخي آخر وهو المصدر السادس، لوحة سقارة. سقارة احنا عارفينها في الجيزة، عثر على هذه اللوحة في مقبرة أحد الكهنة في سقارة اسمه تنيري، عاش في أيام رمسيس الثاني وهو الآن بالمتحف المصري بالقاهرة، وتحتوي على أسماء 58 ملكا يبدأون بأول ملوك الأسرة الأولى الذين أقاموا في العاصمة الجديدة منف، إن ملوك الأسرة الأولى كانت عاصمتهم منف، وتنتهي اللوحة بأسماء الملوك الثلاثة الأولى من الأسرة 19 وهم رمسيس الأول وسيتي الأول ورمسيس الثاني. وعلى أي حال فقد ورد اسم ملكين آخرين من ملوك الأسرة الأولى و8 ملوك اللي هم من الأسرة الثانية و4 ملوك من الملوك الخمسة الذين حكموا في الأسرة الثالثة. أنه من المرجح جدا أنه كان مذكورا على هذه اللوحة، لوحة سقارة، 9 ملوك للأسرة الرابعة، ولكن مما يدعو للأسف أن ال4 الآخرين قد تحطمت أسماؤهم، فإذا ما وصلنا إلى الأسرة الخامسة نرى أسماء 8 من ملوكها ال9، ولكن لا نرى إلا 4 فقط من ملوك الأسرة السادسة، ولا يوجد على هذه اللوحة إلا 3 لملوك الأسرات السابعة والثامنة والتاسعة والعاشرة، ولا نجد عليها من ملوك الأسرة 11 إلا اسمي الملكين اللذين ورد في لوحة أبيدوس، ولكن نرى أسماء ملوك الأسرة 18 كاملة بما في ذلك الملكة التي حكمت في آخر الأسرة اللي احنا ذكرناها سوبك كاو رع، وتم إسقاط جميع ملوك عصر الفترة الثانية كما أسقط اسم حتشبسوت وإخناتون وما تلاه من عائلته. أما المصدر السابع هو ما يعرف بحاجة اسمها نصوص الأنساب، وهي بتعتبر أهم المصادر التي وصلتنا وبتساعد على دراسة تتابع الملوك على العرش. أهمها نص
على لوح من الحجر الجيري بمتحف برلين بيحمل رقم 23673 خلفه لنا الكاهن عنخ اف ان سخمت الذي كان كاهنا لكل من الاله بتاح وزوجته الالهه سخمت في الاسره الثانيه والعشرين، اي حوالي عام 750 قبل الميلاد. الكاهن ده بيكتب نصا طويل لعائلته، ذلك اللوح ذكر عليه 60 جد من جدوده، كتب امام الكثيرين منهم اسماء الملوك الذين عاشوا في ايام اجداده، وعاش ذلك الكاهن حوالي عام 730 قبل الميلاد، وقد فقد اسماء اقدم جدين لهذا الكاهن من النقوش الاخرى الخاصه بهما، ولكن اسم الجد الثالث محفوظ وعاش في عهد الملك منتحتب الثاني، وبتستمر الأجيال واحد بعد آخر، ويذكر بعض أسماء ملوك الهكسوس، ولم يحذف عصر العمارنة أبدا، إذ عاش له جدان في عهد العمارنة أبنحتب الثالث، وتلاهم آخر في عهد ملك آي الذي عبر صاحب النص على عدم رضاه عنه بكتابة اسمه دون وضعه في خانة ملكية. يا سادة، هذه 7 من مصادر التاريخ المصري القديم. من خلال المصادر دي استطاع العلماء والباحثون في هذا الشأن أن يبحثوا ويعرفوا وينسقوا. جعلتنا نستند على هذه 7 مصادر من خلال سرد التاريخ المصري القديم، وإن شاء الله يكون بفايدة. هذا هو تاريخ مصر يا سادة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حديث آخر إن شاء الله.